السلام عليكم ومرحبا بكم في القناه ديالي. قبل ما نبدا موضوع اليوم كنشكركم بزاف كنشكر جميع الناس اللي شافوا الموضوع الاول وتفاعلوا معه بطريقه ايجابيه. فكاملين يعني كيف ما كتعرفوا كندوزو في الحياه من بعض المواقف اللي كتكون ايجابيه كتخلينا فرحانين ناشطين ضاحكين عجبنا الدنيا كنشوفوها بواحد الطريقه لا مثيل لها وكنتمناو نعيشوا يعني ملايين السنين. ولكن بعض مرات في وسط هاد الايجابيات كتجي شي حاجه اللي كتاثر فينا اللي كتحيطمنا اللي كتخلينا نوقفوا عند واحد النقطه وما كنزيدوش وما تنتحركوش بصفه نهائيه. وكاين بعض المرات او كاين بعض الناس اللي كيوليو يتمنوا انهم يقولوا كون غير متنا وارتاحينا من هاد الشيء كامل، مع الذكر ان كاين بعض الناس ما شاء الله اللي كيعرفوا كيفاش يتعالجوا مع هاد المواقف اللي كتكون شويه قاصحه علينا. والمصيبه الكبيره عاد ملي تيجيوك هاد السلبيات ديال الحياه وهاد المتاعب ديال الحياه وهاد المصائب اللي بعض المرات كتكون مرض او فقدان العمل او بزاف المسائل، يعني كيف ما عارفين فالحياه صعيبه وقاصحه على الناس كاملين. وسط هادشي كامل تيجيك شي حد في بلاصه ما يشجعك، في بلاصه ما يعاونك، في بلاصه ما يوقف معك، كيزيد يستغل الموقف وكيزيد ياثر عليك وكيزيد يورك عليك وكيزيد يحط مكتب باش نعطيو واحد النظره ونعرفوا على ايش كنهضروا. يعني ما غاديش نخصوا شنو هما متاعب الحياه او سلبيات الحياه، فقط غادي ناخذوا اهم المسائل. فمن بين هاد المسائل كاين ناس مثلا اللي عندهم المال وعندهم كل شيء وما عندهمش الصحه كيكونوا مرض. كذلك كاين ناس اللي عندهم الصحه وما عندهم ما ياكلوا بسبب انهم ما خدامينش او شي حاجه بحال هكا، فكيضطروا انهم يعانيوا من مصائب الحياه. وكاين كذلك اللي عنده الصحه وعنده الرزق ما شاء الله وعنده كل شيء ولكن ما كيتمتعش براحه البال. وفي هاد الوقيته كنشوفوا مؤخرا بزاف ديال العائلات وبزاف ديال الناس كتلقى عندهم الصحه، المال، الرزق، الخدمه، يعني كاع هذيك وسائل العيش متوفره عندهم وبطريقه كبيره وحتى راحه البال. ولكن بحكم انهم تيعاشروا واحد الناس اللي كيكونوا متشائمين في الحياه فكيوليو متشائمين في حالهم. وصراحه فهذه حاجه بينه، من عاشر قوما 40 يوما صار مثلهم. يعني انتي تكوني فرحانه وكيجي واحد كيهضر لك على الحياه بواحد الطريقه خايبه او تيجي تيتشائم، او حتى كتكوني بعض المرات دايره واحد الخطوه في حياتك وغاده وفرحانه بها وباغا تنجحيها وباغا توصليها، كيجي شي حد كيعطيك واحد الراي ديالو اللي كيحطمك اللي تيوقفك اللي صافي ما نعرفش وما تيخليكش ما كيخليكش صافي تفكر، يعني التفكير ديالك تيوقف بصفه نهائيه. وهذه اخطر حاجه. وعاد كذلك ما ننساوش الاشخاص اللي كيكونوا مرتبطين باشخاص اخرين. بحالاش تيكون مثلا الابن او البنت مرتبطه يعني بوالديها بزاف، او تيكونوا الوالدين مرتبطين بالولاد او شي حاجه، يعني فجاه كيجي الموت الله يستر ولا الله يحفظ وكيدي هذاك الشخص اللي عزيز عليك، فكتعاني بزاف لانك معتمد عليه بزاف او مرتبطه به بزاف. ومن هنا كنستنتجوا واحد الحاجه ان كاين المصائب او المتاعب او الظروف اللي هي قاصحه، كاينه اللي تيكتبها علينا الله سبحانه وتعالى وكاينه اللي كنديروها بيدينا صراحه. هنا فبجوجهم تيكون عندهم نفس النتيجه، يعني ملي كنطيحوا في شي موقف كنوقفوا وما كنبقاوش نتحركوا وكتبان لنا الحياه كحله. وهذا اكبر غلط في غلط. وهنا انا غادي نحاول فقط نناقش معكم ماشي حلول او ماشي طريقه تسلكوها، ولكن غير نناقشوا بعض الحلول اللي كتكون صراحه بامكاننا ان نديروها غير ما كنردوش ليها البال. كلنا بطبيعه الحال عارفين باللي الدنيا صعيبه وقاصحه، واخا هنا متفقين، ولكن وسط هاد المعلومه ديال ان الدنيا صعيبه وقاصحه خاصكم تعرفوا بان اي حاجه كندوزو منها فهي كتب علينا الله سبحانه وتعالى، كل شيء مكتوب. يعني هذاك الشيء اللي غادي ندوزو منه غنطيح وغنوض وغنطيح وغنوض وغادي نواجهوا هادي وغنواجهوا هادي، اليوم ضحكين اليوم فرحانين، فهادشي كله مكتب علينا. ان فوا غادي تدخلي لدماغك ان الله سبحانه وتعالى مكتب عليك هادشي فغتبقى تبان لك الامور عاديه. وهذه هي حلاوه الدنيا، انك تضحكي ملي تكوني كاعيه، انك ترتاحي من بعد ما تدوزي واحد النهار اللي ما نعرف كيفاش داير،
هذه هي حلاوه الدنيا. علمت ان رزقي لا ياخذه غيري فاطمأن قلبي. من هنا تفهموا واحد الحاجه، غطيري وتنزلي داكشي اللي قسم لك الله في رزقك غادا تاخديه. مقسم لك الله توصلي لواحد الحاجه فغتوصلي، ولو يواجهوك الوف ديال الناس، ولو العالم كامل يكون ضدك غتوصلي لها. ما مقسمش لك الله سبحانه وتعالى انك توصلي لها، فما نعرف اشنو ديري ويوقفوا معك الناس كاملين ويكونوا معك الناس كاملين في الطريق ديالك ويشجعوك الناس كاملين، فالله ما بغاهاش لك وما غتوصليش ليها. هاد القضيه حتى هي من المسائل اللي خاصنا نفهموها، حيت بزاف منا كتقول لك انا خدمت اكثر من فلان وما وصلتش، انا احسن من فلان وما وصلتش مثلا. يعني هاد المسائل باش نكونوا واقعين مع بعضياتنا وصريحين في هاد المسائل كلنا كتكون عندنا بعض المرات في القلب ديالنا، علاش هو وعلاش انا، علاش هو. فدائما نعرفوا ان كل واحد خلق الله سبحانه وتعالى بالرزق ديالو، ورزقي ما غيدي حتى حد ولو غير بديد هكايا دقت البرا ما غيديها لك شي حد. داكشي اللي كتبوا لك الله سبحانه وتعالى غديه سواء ساندوك الناس او ما ساندوكش، فهداك حقك وغادي تاخذيه. وكيف كنقول لكم فالمشاكل متنوعه بزاف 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 بزاف. يعني الا جينا نهضروا على كل مشكله بوحدها فما غاديش نساليو، ولا جينا نهضروا على مصائب الدنيا كل مصيبه بوحدها فما غاديش نساليو. داكشي علاش انا جسدتهم في كلمه سلبيات، لكن كتبقى حاجه وحده اللي ما ليهاش الحل، الا وهي الموت اللي هو بيد الله سبحانه وتعالى، اللي ما غادي تقدري تواجهيه، ما غادي تقدري تحليه، ما غادي تقدري ديري ليه حتى شي حاجه. يعني ملي كيجي الموت كتحني الراس، الا دايره شي حاجه في الدنيا راكي غادا بها ما دايره والو، راكي ما دايره والو. وغادي نقول لكم واحد الحاجه، راه ما كاينش شي انسان على وجه الارض ما عندوش المشاكل، وما عمرك تقولي انا حليت هاد المشكله صافي غنرتاح. راه كوني متاكده غتحلي هاد المشكل غتدخلي في مشكله اخرى، وهذه هي الحياه. تحلي وحده غتدخلي لوحده، ولكن كيبقى طريقه كيفاش الواحد يتعامل مع هاد المشاكل، طريقه كيفاش يتقبل المشاكل باش يقدر يكمل حياته بطريقه عاديه. بعض المرات كنشوفوا شي كاس فيه نص ديال الماء مثلا، هذاك الكاس اللي فيه نص ديال الماء كاين الناس اللي كتقول لك هذاك الكاس فيه غير نص ديال الماء، وكاين الناس اللي كتقول لك هذاك الكاس خاوي. فدائما انت ما تشوفيش هذاك النص اللي خاوي، ولكن شوفي بان هذاك شويه الماء اللي فيه راه غادي يحيد لك العطش ولو لمده بسيطه. داكشي علاش ملي تواجهنا شي مشكله حاولوا ما تشوفوش الحوايج الخايبين فيها، حاولوا وسط المشكله نقلبوا على الحاجه الزوينه فيها اللي غادي تحاول تهدلنا ولو غير شويه، غير تريح لنا بالنا ولو لمده ساعه. دائما نحاولوا نقلبوا على واحد الحاجه اللي هي ايجابيه والسلبيات. من بين الحوايج اللي كتعصبنا في الحياه ديالنا هي الاراء ديال بعض الناس، الله يسمح لهم، اللي كيكونوا متشائمين او كتكون فيهم الغيره او ما نعرف. وحتى الا كان الراي ديالهم هذاك السلبي كيكون على حق، فما كيعرفوش كيفاش كيوصلوه بواحد الطريقه اللي قاصحه وبواحد الطريقه اللي ما محترماش اصلا. فمن هنا ديروا في بالكم واحد الحاجه، اي عمر شي انسان ما غادي يشوفكم يشوف شي حد اخر كامل ومكمول، وما عمرك غادي تقدري تقنعي الناس، وما عمرك تضيعي الوقت انك تفسري لهذا وتفسري لهذا وتفسري لهذا الراي ديالك او الخطط ديالك، او تفسري علاش درتي نتيا هذيك الحاجه. لان اللي كيشوفك ايجابيه فهو غيشوفك ايجابيه وغيحاول يشوفك الايجابيات ديالك والحوايج الزوينين ديالك، واللي كيشوفك بنظره سلبيه فاكيد ولو تكوني انك غاده في واحد الطريق صحيحه ودايره واحد الحاجه صحيحه، فهو غادي يبقى يهبش ويقلب لك على المسائل السلبيه وغادي يوصلها لك بواحد الطريقه اللي هي ما زويناش. علاش؟ كتكون مجرد غيره، مجرد حسد، مجرد يعني، ولكن غادي يوصلها لك بواحد الطريقه قاصحه باش يوقفك، باش يحيطمك، باش ما يخليكش تكملي او يخسر لك المورال ديالك في داك النهار. فانا نصيحه غنقولها لكم، ما تبقاوش تسوقوا الاراء ديال الناس، ديروا اللي كيقول لكم ريوسكم. المهم انكم تكونوا على اقتناع، المهم تكونوا انكم ما غالطينش مع الله سبحانه وتعالى، ما غاديش تظلموا حتى شي حد، ما غادي تاكلوا رزق حتى شي حد. توكلوا على الله وخطوا الخطوه ديالكم.
كونوا دائما اجتماعيين وقلبوا على علاقات وديروا علاقات تكونوها يعني من المحيط ديالكم او حتى من خارج المحيط ديالكم او حتى وسط العالم الافتراضي اللي ولا دابا ديال الانترنت. المهم ندير علاقات. علاش؟ اهم حاجه كنا هضرنا عليها في الفيديو السابق انني غنعرف الدنيا كيفاش غادا. تاني حاجه وسط هاد العلاقات غادي نحاول نقلب على واحد الشخص او شخصين او ثلاثه او مجموعه اللي انا ملي نكون كاعيه وعارفه راسي انني اليوم معصبه او عارفه راسي مثلا اليوم مات ليا شي حد او اليوم طرات ليا واحد المصيبه في حياتي او اليوم يعني بصفه عامه واحد السلبيه واجهتني في حياتي، فانا كنكون متاكده انني لا مشيت عند هذيك المجموعه وبركت معاهم او هذاك الصديق اللي عيطت لي وخرجت وهضرت معاه، فهذاك الصديق او هذيك المجموعه عندها القدره الكامله انها غادي تهزك من واحد الحال وغادي تحطك في واحد الحال. كيفاش؟ بعض المرات كنكونوا كاعين انفوا كنجمعوا مع واحد المجموعه صحاباتنا، والصراحه يعني انا فين ساكنه كاينه هاد القضيه بزاف كتكوني بعض المرات معصبه وكاعيه كتمشي تهضري دقيقه او جوج دقائق او ساعه او تشربي قهوه مع هادي او مع هادي، كتحسي بواحد الراحه نفسيه اللي كتعوض لك هذاك النهار اللي دوزتيه معصبه. يعني دائما نقلبوا على الشخص اللي كيكون ايجابي، اللي لا شافك كاعيه غادي يحاول يهضر معك، يحاول يضحك معك، يحاول يهدنك، يحاول يعطيك تفسيرات، يعطيك مبررات. فهذه هي الرفقه الصالحه، وهذه هي اللي ولو تكوني اجتماعيه مع بزاف الناس انت ما يمكنش غادي تبقاي تعزلي هذا مزيان نبقى معاه وهذا خايب نبعد منه، مستحيل. انا نكون اجتماعيه مع كلشي، نحترم كلشي وكلشي يحترمني، ولكن وسط هاد الناس اكيد غادي تميزي واحد الشخص او شخصين او ثلاثه، غتميزيهم من وسط هاد الناس اللي عندك بهم علاقات، وغادي تخليهم النهار اللي تكون عندك شي مصيبه ولا شي حاجه غنهز التليفون وغادي نعيط، وكوني متاكده ان هاد الناس غادي تحول حالك من حال لحال. وحتى الا ما لقيتيش وغنقول لكم فهذا انا كيبقاو ارائي، كنتمنى انني ما نكونش ثقيله عليكم، فهادو ارائي وكنتمنى تستافدوا منهم، وكنتمنى كذلك الا كانت شي حاجه ماشي هذيك تخليو لي الاراء ديالكم في التعاليق ديالكم. فانا بالنسبه لي حتى الا ما لقيتش صراحه انا كنلقى الناس اللي كيهضروا معايا كيتحدثوا معايا كيخفوا عليا، ولكن في حاله الا ما لقيتيش نخفف على راسي، نهدن على اعصابي بوحدي، نخرج ندور نصلي نقرا القران الا كنت غادي نحس بهذيك الراحه، الا صليت وقريت القران ونبكي مرحبا. نخرج كيف قلت لكم، ندور نشرب قهوه، نفشش راسي، نكسي راسي، نتمشى انا غير في الزنقه هكا في شي جرده ولا في شي حاجه. المهم نحاول ندير واحد الجو بوحدي، هذاك الجو يخليني نرتاح. حتى الا ما قدرتش نخرج للزنقه ففي داري نقدر ندير الجو مع وليداتي، نخدم مسجله ونشطح، نغني، نلعب مع ولادي، ندير بزاف المسائل، نهز كتاب ونقراه، نقلب على شي فيلم ونتفرج فيه. بزاف المسائل ماشي كنقول لك في هذيك الظروف راه هذاك الشيء الا درتيه راه غادي يفك لك المشكله، اكيد ما غاديش يفك لك المشكله، ولكن ملي كتجينا حنا شي مشكله كنوليو مسطين في التفكير ديالنا. يعني انا هاد الحلول اللي كنعطيكم باش تهدنكم واحد الساعه ولا ساعتين وترجع هذاك العقل لبلاصتو ويخليكم تفكروا كيفاش تحلوا مشاكلكم. ماشي كنقول لكم انا انفو غادي تخدمي فيلم تفرجي فيه واحد الساعه او غتمشي تشربي قهوه مع صاحبتك تحطي معها راه المشكله تحلت، لا، ولكن النفسيه ديالتنا كترتاح والعقل كيرجع لبلاصتو، كنتهدنوا. وهذاك المشكل اللي كان كيبان لنا كبير لانه كيجي على غفله وكيصدمنا، ملي كتريحي مع راسك وكتبداي تفكري فيه كتبان لك مشكل بسيط وكيولي عندك 70,000 حل. فهنا دائما الانسان يقلب كيفاش يهدن راسو. ودائما ديروا في بالكم واحد الحاجه، ان ملي الله سبحانه وتعالى يعني بعض المشاكل ملي كتجينا مثلا ان كنكونوا خدامين وكنبركوا من الخدمه، يعني هذا مشكل حاليا اللي شويه قاصح. اش كتقولي وانا ما كندير حتى شي حاجه خايبه، انا هذه غير خدمه كنترزق بها، كنعيش بها والديا او وليداتي او هازه بها راسي، علاش كتاب عليا انني نبرك من الخدمه؟
عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وان تحبوه وهو شر لكم. يمكن الله سبحانه وتعالى بعدك على هذيك الخدمه او بعدك على هذيك الحاجه لسبب من الاسباب، ما تيسد باب تكحل البيبان. يعني دائما ما نتشبتوش بالاشياء باش الا خسرناها نعوضوها في بلاصه اخرى. ماشي خسرناها غنجلسوا نولولوا ونقولوا ويلي مشات لينا ويلي فعلت لينا ويلي فين غنلقى خدمه اخرى ويلي فين غادي نلقى داري ويلي فين غنلقى. لا صافي كتابت. وفي الاخير غادي نهضروا على السلبيه اللي ديالت كنكونوا مرتبطين يعني بالاشخاص. ان كيف قلت لكم في اول فيديو، الام مع الاولاد ملي كتفقد الله يستر شي حد من ولادها كيبقى فيها الحال، او البنت ملي كتفقد شي حد من والديها كتكون هذيك العلاقه متربطه. كذلك المزوجين مثلا، كاين شي عيالات اللي كتكون عندها واحد العلاقه وطيده مع راجلها، ملي كيتفارق عليها او ملي كيتزوج عليها كتجيها بحال شي صدمه او بحال شي هستيريا. فحاولوا ما تربطوش حياتكم بالاشخاص. الموت علينا حق، الفراق علينا حق، وربي يحلل كل شيء. حاولوا ما تربطوش حياتكم بالاشخاص. اي حاجه جات نكون انا واجد ليها. الا ربي كتب الموت على والديا فراه الموت علينا حق. حتى حنا غيجي واحد النهار، الله يطول عمركم والعمر جميع الناس، غادي نموتوا غنخليو حتى حنا وليداتنا، وهكذا. هذه هي الحياه. غنتألموا غيبقى فينا الحال، غنبكيو بزاف ولكن ما يمكنش نحاولوا ما نوصلوش لهذيك الهستيريا اننا نتسطاو اننا حتى حنا نقولوا حيت كنشوفوا حاليا بزاف، ماشي حاليا يعني من شحال هذه، كاين ناس ملي كيموت ليها شي حد عزيز عليها كتبان لك باغا تلوح حراسه من التروازيام من الكاتريام، كتقول لك صافي انا مات ليا هذاك الشخص حتى انا غادي نموت ونبقى عندي ما ندير في الدنيا. لا، راه سنه الحياه اننا كنعيشوا وكنموتوا، كندوزوا حقنا وكنموتوا. والله يدوبنا على طاعه الله. الصبر والصبر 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 باش توصل للاهداف ديالك. اكيد غادي يواجهوك التحديات ديال الحياه ومصائب الحياه، يعني باش توصل ليهم خاص يكون عندك واحد الصبر اللي هو كبير وكبير بزاف. يعني انا النصيحه الانسان يكون ديما صبار. غيجيو المشاكل وغادي تفوتهم ان شاء الله، وغادي يجيو بزاف الحوايج اللي خايبين وغتفوتهم، ولكن ديما دير في بالك الاكيد ان هادشي اللي راك كدوز منه وغادي تصبر ليه، فغادي تصبر باش توصل للاخر ديالو اللي هو الهدف ديالك اللي هو كيكون زوين. وكذلك الثقه في النفس، ثق في راسك مره وجوج وثلاثه وربعه، ثق في القرارات ديالك، ثق في الاهداف ديالك، ثق بزاف المسائل. الا ما كانش ثقه، الا ما كنتيش ثق في الشخصيه ديالتك ومقتنع بها، فكيفاش غادي تكمل حياتك؟ كيفاش غادي تواجه هاد المصائب ديال الحياه؟ كيفاش غادي تواجه هاد المشاكل ديال الحياه؟ فكل هالامور كتدور على الثقه. وسيدي حتى هذيك القرارات اللي انت خديتيها وكنتي متاكد منها من قبل وهاد القرارات خرجات يعني غلطه، فما غاديش تندم عليها، فهي اعتبرها كواحد الدرس خديتيه من الدنيا. في المستقبل اكيد ما غاديش تعاود تغلط نفس الغلط. ما تسنى من حتى شي حد يشكرك، وحتى الا واجهوك هذوك الناس بالاراء ديالكم فالراي كيبقى راي. ما تعطيش واحد القيمه، باسكو ان فوا غادي تعطيه لهذاك الراي واحد القيمه كبيره فغادي يحتل الشخصيه ديالتك وغيولي جزء من الشخصيه ديالتك. غيجي عندك واحد غيقول لك انت انسان فاشل ما سوي والو. الا كنتي تايق في راسك غادي تدوز في حاله دخل من هنا وخرج من هنا، ولكن الا ما كنتيش تايق في راسك غتولي تحس براسك انك انسان فاشل، وغتولي دير شي مسائل اللي كتدل على انك انسان فاشل. داكشي علاش الراي خليه مجرد راي. فغادي نختصروا هاد سلبيات الحياه في 3 الجمل. نكونوا دائما متفائلين، وما نخليوش المشاكل تاثر علينا او تحكم فينا، احنا نتحكموا فيها، ونديروا في بالنا ان اي حاجه جاتنا فهي من عند الله سبحانه وتعالى، واكيد الا سببها وجابها في طريقنا فاكيد كاين واحد سبب، واكيد اللي جاي غيكون حسن ان شاء الله. فعافاكم ما تبقاوش تحكموا على الناس من الافعال ديالهم، حيت بعض المرات كيجي عندنا شي حد كتقولي ليه غير شي حاجه بسيطه تيجلس يغوت عليك وكيجلس ينفجر عليك. راه اكيد هاد الانسان اللي جا هضر معك بهاد الطريقه انت ديك الساعه غتقولي علاش هضر معايا بهذيك الاسلوب اللي ماشي هو هذاك وعلاش. فاكيد الله يحسن العوان راه غيكون بزاف الناس هضروا معاه بواحد الطرق اللي خايبين
بزاف الناس اللي لعبوا لي على اعصابو داك النهار طحتي فيه انتي او انت، انفجر عليك. فعافاكم، اعطيو مبررات الافعال ديال الناس، سامحوا بعضياتكم، حاولوا ان الحياه تخليوها يعني بسيطه اكثر. واكيد واخا نعيشو حتى نعياو، والله يعطينا طول العمر حتى نكبروا وليداتنا ونشوفوهم كبارين، واخا نعيشو حتى نعياو اكيد غيجي واحد النهار اللي غنموتوا، حيت هذه هي الدنيا. بحال شي تران توصل شي محطه تهز ناس وتحط ناس. يعني ما نحاولوش نضيعوا حياتنا بالتفكير في السلبيات الحياه، في التفكير في مشاكل الحياه، ما نحاولوش نكبروا المشكل، من نعيشوا الحياه بواحد الطريقه اللي هي ايجابيه واللي هي زوينه. من ابسط الحوايج نديروا واحد الجو، واحد المحيط اللي هو ايجابي، راه حتى حد ما كامل ونكمل، كمال لله. فيديو اليوم هو هذا، هضرنا شويه على سلبيات ايجابيات الحياه، ما هضرناش عليها بزاف، لان اصلا ملي كتكون عندنا شي ايجابيه فكيكون العقل في بلاصتو، كتكون الراحه النفسيه، كيكون الامور كلها مزيانه. فانا هضرت اكثر على السلبيات ديال الحياه. كنتمنى انني نكون فدتكم في واحد الحاجه، وكنتمنى كذلك انكم تفيدوني ان شاء الله بالاراء ديالكم، بالتعاليق ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف على التتبع ديالكم القناه ديالي وعلى التشجيعات ديالكم. شكرا لصحاباتي بزاف، شكرا لعائلتي بزاف. كنتمنى ان شاء الله يعني في المستقبل ندير الفيديوهات اللي تنال الاعجاب ديالكم ونكون عند الحسن الظن ديالكم. السلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في مزيد من الفيديوهات وفي تنوع القناه ديالكم اكيد وديالي. كانت معكم كازاويه من مدريد. السلام عليكم.